ها هي هنايا، هادي هي الدار. هنا كان فران ما بقاش. هنا كانوا كيديروا البغل هنا كيربطوه. كنا كنديرو البغال. داك الجبل كنت نطلع عليه. هنا كانوا المعارف، هنا كانوا المعارف، هنا كانوا المعارف هنا. حوايج باقي كرفت. دار تحت الليل. نشوفوا دار جواد هادشي. البيت ديال فين باقي دارت واحد القصديره. يا ربي السلام، عندك يخرجنا شي واحد هنا. عندك جوج جنيه. كنت حل حل، انت شكون اللي كيحلك اخويا؟ السوارت حمزه، جيب السوارت. مزيان ما يبقى واقف الباب. الدار طايحة والباب باقي هكا اخويا. بين لي حل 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 حتى حل. باش كتكون كان داكشي مغيز ملي كيكون عايش فيه اي حاجة تخسرات كتقاد كذا طنطن كون راه كاينه طريجات. عرفتي هنا كانوا كيربطوا البغلة هنا. ما عليك كده هنايا البغلة. poteau ديال الضو عيطي. كنت كنطلع عليه من واحد الشرجم راه هو كاين ليه كنت واحد الشرجم كنت نطلع عليه البغلة، كنت نطلع عليها من تما وحق الله. ترى ما يمكنش هادشي، راه حل حل اخويا الدار. بسم الله بسم الله، يا ربي تلقى شي حلوف هنا. ما بغاش تتحل. نري. كنز الاجداد. اجي تشوف وليداش. مشي. ها. باقي الكرسي واقف هنا. الكرسي اللي باقي واقف. ناري ناري، شوف الدار كي طاح. كيفاش مشيتي انت خليتي هادشي les accessoires خليتهم واقفين هنا. ها؟ parabole لا. دابا الدار كاملة فيها غير الباب. لا لا، فين كاين؟ ها؟ هذاك البيت، هذيك راه كوزينه. شحال ديال الوقت هادي جواد باش مابقاش ساكن هنا؟ شحال؟ شحال من عام قبل كورونا. لا شحال تقريبا من عام، مصيبة صح. هنا كنا كنجيو كنباتو هنا. كنتي ساكن هنا ولا ما كنتي ساكن هنا؟ يا ربي السلام، خرجنا شي حلوف. الوالد ديالك كان ساكن هنا؟ لا. ما تجيش الخيوط ديال الضو مشى كلشي. اه مشى. كوزينه كوزينه. واو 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 واو. كلشي هاك. ها دابا تي طاحت بوحدها هذا. الراس. هذا كطيح علينا هادشي. هادي الصباط باقي ديالها. ها؟ واحد الصباط باقي ديالها. والله يا اخي تيديك قالوا يجيك منا الخوف هادي. هم؟ ما كتجي كتجباش فيها واقيلا هنا بوحدها. لا ما كتجيش هي. هادي مسكينة عاد كتشوف كتفكر الذكريات اللي دوزها مع الوالد هنايا. كوزينه ديال الحنان ماشي ديال شيماء. شيماء هنا. الله. هنا خلقوا لي الدراري بجوج هنا. تصدم محمد. شعر راسي. شحال ما جيت انا لهاد الدار، جي شي 4 سنين ولا 5 سنين ما جيتش طليت عليها. كوزينة اش كاين تما؟ حل الباب خايف. اهبط عليك هنا يا صاحبي. حل الباب خايف. باقي الضوء، سبحان الله باقي الضوء. الزيتون راه باقي. راه الوالدة هذه 50 كتجي هنايا مرة مرة تذكر. مسكينه. سبحان الله مازال الضوء. والله الا الكوزينة اللي باقا شاده. الزيت هنا انا عندي هذا. اسمع شوف يا امي بغى يسرق لك، انت شوف ها بغيت دير لك الزيتون. هذاك راه مرقد من 76، راه بلا شك يكون فيه، والله يكون فيه دابا راه ما ياكلها. ها قديم. لا زيت راه جبتو الوالدة كتجي كتحطو. جو قال لك صافي. الحال والله نرجعو نسكنو. اش كدير؟ توجد الغديوه اخويا. كاين شي مطيشه تما؟ كنت كندخل تما كندخل هاد الكوزينة كناخذ مطيشه. الصوير سبحان الله كيفاش بقاو محافظين من هادشي الجيران، انت واحد ما دخلت واحد ما فكر يدخل. ما كاينش شي حنش واخا نتصوروا معاه. ما شي حنش نتصوروا معاه. اش بغيتي بشي حنش اصاحبي؟ اش مالك؟ ها الهدورات راه وين ما يتلاقى الحنش تلقاه لتحت. ولد الوالدة عاد دير الوالدة. بعد ما تجي دير انا بالرجوله. لا خاي الوالدة. اش هاد الكرسي هذا باقي تنعقل عليه، ملي كنت باقي صغير. اش دخل دخل. هي الا اللي ديال هنايا. يا بسم الله، يا بسم الله، بيت الخزين هذا هو بيت الخزين وحق الله. سي محمد تحفه. حل حل اخويا. تبيعوا ديال المزاج ديال دوزي هذاك الشيء. هذاك الشيء ديال اكبر ثمن. اكبر ثمن كنديرو تحفه. عندك يبقى لنا هادشي. عرفتي دخلتي ديك البلاصه، دخلت دير البير تما، المايضه تي كانوا كيدوشوا فيها. كاين الضوء واقيلا. ديتي سي تما كي حتى هنا لقينا كاين الضوء. اما الضوء انا باش نشوف هنا على اليسار كاين الضوء تما. سبحان الله، واش مازال كتخلص الضوء جواد؟ الضوء كاين. تعال تشوف شوف. نعم. شايف اسكت بالك من الضحك. اش قلتي جواد؟ اجي تشوف هنا، اجي تشوف هنا. خاصك تشوف واحد اللعيبه. اجي تشوف هنا، اجي تشوف. اسمع، هاد اللعيبه هذه كانت عندنا حتى حنايا، كتسمى المريفع، فهمتيني؟ هذا ما نعرف، هذا كان بحال الشكل تيحطوا فيه، بحال شكل الفيترين، فهمتي؟ تيحطوا فيه les accessoires ديالهم، ديال التويشيات ديالهم، شي لعيبه بحال هكا دايره شي حاجه. عرفتي اخي محمد شحال دوشت هناك، شحال كندوش هناك. ولا انا جاي عندك انت، خلي داكشي مزعزع والو. باقي هذا الوالد. يا ربي السلامة، دخلت النساء. بلاش اخويا، اجي تشوف الميض، اجي. صور صيفط لاخر الدار ديالنا. هذا راه هاد الفيديو راه يبقى شي وحفة صاحبي، ما يمكنش. شحال ديال دوشت هنايا. مازال تجي اللي جاي كيكون تشوف التصويرات ولا لا؟ كتجي مسكين على هذا هما كطلع عليهم. ها هو السوق، الصندوق ديال الحديد اللي كيدخل منه وقيلا وتيخدموا. اجي تشوف بيت الخزين. فهمت واش كنتي هنايا. لا، انا راه ما كنشوفهاش بحال ما هكا، راه كنيماجينيها كيفاش كانت. انا لا عاقل على كيفاش كانت، قلت لك هذيك. ما كنشوفهاش دابا، راه كنشوفها كيف كانت. هذيك البلاصه راه قلت لك كنا كندخلوا ندوشوا فيها، هي اللي بحال الدوش ديالهم ديال هادشي. الوالده. وديهم ليها، ماشي شقاو يديروا هنا. عندي نخليهم عندي. لا صحاب لي انا la carte ديالها. لا ديالي. وليدي. خويا اش غنقول لك، راه هو راه هندسه، يعني هادشي هذا راه يعني هذا ما كيدخلوش الضوء، هذاك الشيء علاش بحال ما هكا الدار ديال الخزين. دابا عاد دارت له الوالده هذوما، علاش دارت له هذوما؟ علاش ما ياكلهمش الفار؟ عمل الفار. ما كانش هادشي هذوما، ما كانش هذوما، دخلتهم لهنا عمل الفار. كلشي على المرايه، جي شوف المرايه باش نبقاو عاقلين على هذا الفيديو مزيان. هذوما كانوا ديال هاي المرايه. الوالده. كيفاش؟ ما خرجش والو. كلشي على المرايه. كلشي على المرايه. تقليديه راه تحفه. اجي تشوف واحد. ها؟ هاد الفيديو هذا راه غيبقى تشوف. انا كنشارج بهاد التليفون. لا فاهم اساس واخا كنسدد بالقفل ولا؟ باقي شي قفل. ما دخلتيش صابونه. لقيت صابونه. هاي صابونه لقيتها. الدوام. ياك راه غير فين انا صاحبي. هذا البيت ديال التلفاز، هذا هو الصاله، كنا الصاله ندخلوا دابا الصاله. حبيبي تعقل على داك العقرب اللي كنتي قتلتيه هنايا كحل. هذا باقي مزيان. هاو شي حاجه دخلت هنا. الناموسيه ديالي مسكينه في المخاض. تعقل على العقرب اللي قتلتيه هنا كحل في الصيف، كنتي باقي ساكن هنا. دخلت واحد الزرموميه ما عرفت. شو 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 حبيبي هذا خصنا نديوه ليه. شو مسكينه كتجي كتجلس هنايا كتشعل التلفازه، التلفازه عندها فاز مع الارض. حيت عارف الثقافه واحد عاد جا كطلب كتمشي. حتى الافضل اللي بغيت تغير، يعني كان فيك ما تبقى مقابله وعايش فيها، وكنت ربما صافي قلتي راه نعيش شي حاجه اخرى مختلفه. لا انا اول خرجت من هنا، خرجت من هنا مغير، ماشي خرجت هاك. انا سمعت كلشي هنا. فهمتك. ما جديد والو انا هنايا، خرجت طويل صافي. انا جدي جرة المراه الدجاج. هادشي هاد الخاتم هذا تخطب فيه شي وحده. ذبحته درته في الثلاجة، مشينا دوزنا في الرباط عندك، يعني وقع لي programme خرجت انا من هنا، كلشي باقي هنا. هذا طلعت معايا الوالدة. شو راه زواج كيدايرين بحال الفلوس. حتى حد غادي يكون ذهب ديال الشريف، هذا راه ذهب اصاحبي. كنشوف انا الفروج اصاحبي حمقني. نعم. انا كنشوف الفروج شخصيا. هاك شكون اللي بغى يكمل هاك؟ حتى هذا كيكون هنا داير ذهب اصاحبي. شوف هذا قال لا عندي حتى يكون ذهب هادشي. شوف اصاحبي ولا شوية صغير. هنا فرج وهنا مالي فرج، دايرة شي الفلوس. وراه ما نعرف واش تكون فلوس ولا تكون شي حاجة نادرة، ما نعرف. يا سبحان الله. تعلم في الكود. لا هي عندها شي حاجة خاصة بها هي. محيدة ال prise. ها ال prise. لا خربشوله تما شي حاجة. هي ما كتنبش تما كاع، كنحيد على ال prise وكتجيب ال prise. فهمتي؟ شعلي. شعلات. ها؟ دبلت باش يوقع البرا مشاعر. لا طفاتي دابا، طفاتي. والله الا التلفازه باش تحاربوا. التلفازه باقا خدامه. أريد أن تسمع خطوة خطوة. والله الا التلفازه خدامه. باش انا شنو لقينا فيه؟ انا ما نعرف. يخشون أن يتعرض الاتفاق إلى أي حتى راه نجيو نباتو هنا شي الليلة. الضو كاين، كلشي كاين. كاين كلشي اصاحبي، نجيو نديرو شي نباتو هنا هكا في العرس. ترونات القضية بحال ما هكايا، ما قلنا تما فين نباتو السر ونجيو بحال اللي انا وجدي هذيك، نقول اختك عطينا contact ديال الحماره حطها تما ركبوا فيها وراك نشد فيها باش نجيو لها. الحياة تدريجيا يحاول الناس العودة إلى عملهم إلى كاين ملاقي، كاين كلشي، كاين كلشي اصاحبي. نشوفوا بيت جواد. الورد ديال باقي عندي. الضو ما فيهش. ما فيهش الضو، حتى بيتك ما فيهش الضو. الدوش كراسة باقيين هنا. ما نجيب شي حاجة لهنا. بيتي غادي تجي لنا العرس. كيدوي عليك حنان. لا لا حنان تيدوي عليك حنان. هذا نجيبها لهنا. ها؟ الفيديو تشوف غتفكر راسك. كانتش كاينه داروها له. لا بالله. وهاد الشقة اللي ما كانتش كاينه كتجات. الماكينة. ولكن راه دارو باقي مزيان هذا اخويا. لا كنت انا عند الدراري. الورد ديال العرس باقي ديال العرس مع شحال من عام شي 14 عام ولا اكثر. باقي مزيان باقي. هذه ديال بنت هنا حوايج باقيين هنا. حوايجك واقيلا راه باقيين علي ما خلى علي ما لقاو ما يديروا بهم، خلاوهم علي ما لقاو ما يديروا بهم، خلاوهم هنا مساكين. هذا واقيلا هذا كان ديال المرأة. هذا كنت كديرو مشيو نقطعو انا وياها الغابة. المرأة قداش كانت عندي في الأول، كانت صغيرة. نكتبو سمياتنا في هاد الباب، خصنا شي حاجة. ها؟ عبد الله جواد فين كتب انا؟ محمد ياك؟ ها انت سمياتنا. هذا الفوق فين البلازما اللي قلتي لي الفوق؟ انا التلفازه ماشي بلازما. عرفت. كاع يشوفوا شي بلازما وما يتخليناش. سد ديك الباب سد. فهمتك شنو بغيت.